الخير على الجميع. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. جمعة مباركة. خوالي راح يدخل معنا في ال live، فضلا وليس امرا بارطاجينا ال live باش جماعة اللي ما لحقش معنا في الهاتف طيلة الاسبوع، الله غالب ضغط رهيب. تدي معلومة ولا تدي فكرة على المحركات واش كاين واش ما كانش، تبارطاجي الجماعة اللي مع الاصدقاء اللي معاها باش يبغي يتقرب من محل العاصمة ولا محل سطيف ولا هذا محل بوقعة، مرحبا به. بالمناسبة لعد الصوت مسموع برك، خاوتنا يقولون لعد الصوت مسموع برك، ونا لعد الصوت مسموع. نبداو ال live ان شاء الله. والاخوة اللي معنا برك يقولون على الصوت، من فضلكم برك على الصوت باش نبداو ال live. الصوت لعاد مسموع برك، الصوت لعاد مسموع الاخوة برك، ونبداو ال live ان شاء الله. او كاين شي جديد؟ صالح صباح خير، صباح النور اخي صالح. حابب الصوت مسموع، مو 10 على 10. راه نزار نيران الصوت مسموع، راه مليح الصوت، راه 10 على 10، الصوت مسموع الحمد لله. صباح خير انس، الصوت مسموع. عماد صباح خير خويا، صباح الخير، مرحبا بك. Bon رجاله بسم الله، بارطاجيونا ال live خاوتي، بارطاجيونا ال live. كاين شوي جديد في البولو 1.4 اللي طول ما دخلش. بولو 1.4 MPI، بسم الله ما شاء الله. بولو 1.4 MPI 1.6 سبق وشاركناها معكم. 1.6 ها هو 1.6 MPI في ال nouveau في البولو. الجماعة اللي عندها اي سؤال تفضل، عندها اي سؤال تتفضل خص المحركات. وبارطاجيونا ال live خاوتي، بارطاجيونا. رايحين ان شاء الله نديرو دوره خفيفة، اللي ما لحقش معنا في الهاتف ان شاء الله يكون معنا في ال live هذا باذن الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. موضوع صح. محرك 16 D كاين خويا، محرك 16 D 308 كاين في هذا تاع l'expert، هذا carter expert. كاين في ال d'origine 308، ها 308 d'origine كاين خويا. Zéro compteur دارت 36 مليون و500، 36 مليون و500. ب refroidisseur غير les bougies préchauffage وال kit chaîne تاعو. Moteur jamais utilisé، zéro compteur، pompe à eau، pompe à l'huile، شوية هكذا. هذا هو المهم. موتور 36 مليون و500، zéro compteur. عبد الماك خاصني bloc تاع ال 1.4، ما كانش 1.4 bloc خويا. دخلوا محركات تاع ال 1.4 في ال grand complet، في ال grand complet بسم الله ما شاء الله، بال corps papillon تاعو، collecteur admission، l'alternateur، compresseur clim، les tendeurs، كلش حاجة ما تخص، كلش حتى les durettes معاه، كلش grand complet. هي بال volant moteur تاعو دار 32 مليون، 32 مليون فقط. كمية راه كاين واحد 6 حبات برك. بالمناسبة هي جمعه مباركة اخويا. محمد بن حمو ياريس، موتور ياريس 1.3 كاين في 6 vitesses خويا، في 6 vitesses كاين، في 6 vitesses كاين، دار 24 مليون. مينو بارام ياريس boîte 5 ما كانش خويا. توفيق قصبه، هيونداي ماتريكس. توفيق هيونداي ماتريكس في l'essence ولا في الديزل، في ال CRDi ولا في العادي؟ دوك نوضح لك لا كاين ولا ما كانش. زين الدين الله يبارك الحاج، الله يبارك فيك سي زين الدين، الله يبارك فيك. ارواح زورنا زين الدين نشوفوك. موتور سبارك 2 ما كانش. عمور احمد مازال عندك خويا C cinquante et un؟ ما بقاش خويا C cinquante et un، كامل كملو، كامل كامل كامل. محمد شريف ميرا سويفت كاين سويفت 1.3 وكاين محمد خويا. في سطيف كاين، في محل بوقعة بإذن الله اليوم مساء يدخل. محمد سام un quatre D quatre D قديم يطلع على جديد. Un quatre D quatre D خويا، ها. كاين في D4D، في 5 vitesses، وكاين في 6 vitesses. في اختلافات كبيره. باش تبغي تطلعوا على ال nouveau طلعوا، بصح فيه خدمة كبيرة اللي ما ننصحكش بها. هذه هي. اما ال 1 4D 4D راه grand complet، grand grand complet، بال alternateur، بال compresseur clim، حتى الفلتر تاعو مازال مع refroidisseur EGR، les injecteurs تاعو، التوربو، تحفة تحفه، بسم الله ما شاء الله، بال kit chaîne، بال ticket تاعو، بكل شيء. هذا يطلع ياريس، اوريس، كورولا ف l'ancien 1.4 D 4D 2006، 7، 8، 9 حتى ل 10، دار 30 مليون، grand complet، grand grand complet. 308 HD 2013، انا قلنا هنا وقلنا بلي كاين. ها خويا كاين في ال zéro compteur، 36 مليون و500. جمعة مباركة خونا انس. محرك la 163 مازال متوفر؟ la 163 كاين وداخل في المحلات ثاني، بوقعة متوفر حاضر وهو داخل ثاني. ها moteur la 163، بسم الله ما شاء الله، تفرج معايا خويا، ها من داربك ما تجي ما والو. ها moteur بال alternateur، بال compresseur clim، بال volant moteur تاعو، بال volet d'admission، collecteur admission، les injecteurs. شوف الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، les injecteurs، بال kit chaîne، كلش كلش كلش. بالمناسبة هذا la 163 TDCi، بصح يطلع على 3008 و 5008 و 2008 308، يطلع عادي، في اختلافات خفيفة. عبدو عبد السلام العطاري، السلام عليكم ورحمة الله، بارك الله فيك أخي الكريم. الله يبارك فيك خويا عبد السلام، وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بك. بركات DI، moteur ماستر 3 يرحم والديك. موتور ماستر 3 خويا بركات في ال biturbo راه ما بقاش، هذا راه مبيوع مبيوع، الخونا باذن الله راح يركبوا في بليده غدا ان شاء الله السبت. ماستر 3 تيربو واحد، دخلوا ست حبات، دخلوا ست حبات. بالمناسبة تباعوا لهذه الشركه. قلنا نديكم تشوفوا واحد من les ماستر تاعها. ها الشركة هذه، هذا واحد من les ماستر تاعها، جاو كامل يركبوا عندنا، عطينا لهم الافضلية لانها شركة هذه، هذا تاع l'ambulance، هذا شركة تاع الصحه، عطينا لهم الافضليه، ركبوه كامل. بالمناسبة كش ما صار الريان، هذه الشركة هاي مشهوره. ها بالمناسبة كش ما يزيد يدخل، ها ان شاء الله هذا بقى لنا نزيدو نكملوه. كش ما يزيد يدخل باذن الله نديروه في الصفحة او داخل باذن الله تعالى او داخل. هذه اوكتافيا كاين في ال nouveau خويا، اوكتافيا 2.0 TDI اللي يطلع ليون، غولف 7 وتيغوان وكادي التراك وال A3 والاوكتافيا سوبرب والاخر، كاين في 2.0 zéro compteur. كاين نيسان ميكرا كامل متوفر كاين. عندنا ثاني قلنا في البولو MP راه داخل، اللي بغا ي profiter profiter l'occasion maximum لانها كميات خفيفة ويزيد يخرج كيما كان، وعنده 5 شهور ما دخلش، راه بعد 5 شهور ودخل هذه المره، لانه ي profiter l'occasion. محركات بسم الله ما شاء الله presque neuf. ماتريكس essence؟ non، ما كانش essence خويا العزيز، كاين ديازل، كاين في الديازل حاليا. هشام محرك un trois، وين un trois خويا؟ Un trois Multijet، Multijet ولا un trois CDT ولا un trois HD، كاين نفسه عاود دخل. ها خويا الموتور باش دير جولة من المنزل، ها بال bloc تاعو في ال d'origine، في الاصلي طبعا. ها grand complet، هذه المرة اللي دخل grand complet، alternateur، collecteur admission، حتى ال disque ال plateau معاه، بسم الله ما شاء الله، ب la rampe تاعو بكلش، grand grand complet. Un trois Multijet ولا un trois CDT، كورسا D ولا بينطو ولا في الفيات تاني، هذا grand complet زاد عاود دخل. المهم بالمناسبة الخوا راهي جولة خفيفه. محركات كولورادو راه ما بقاتش بزاف، راه بقاو جوج حبات. ال un 5 dCi كان فيه في 110، كليو 4 GT Line، نيسان تيدا راه متوفر ب zéro compteur. 2.0 HPI ثاني ب zéro compteur 12 مليون. Un 6 dCi في ال zéro compteur طبعا. 1.6 MPI في ال Polo nouveau في zéro compteur. عندنا ال 1.6 TDI nouveau، 1.6 TDI في 04 L، احسن سعر 50 مليون فقط، grand complet. ثاني اللي سقساونا عليه ال 1 4 D 4 D راه عاود دخل، راه عاود دخل. البولو كاين منه بالكميات باذن الله، باذن الله تعالى. ما كانش كميات كبيره، profitez l'occasion max. 1.6 VTi متوفر ثاني في 308 الى غير ذلك، grand complet ثاني. حاب السلعة ما شاء الله، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ها 1.6 VTi complet complet، l'alternateur، compresseur، حاجة متخصصه، الزرقاء direct. كاين جماعة ما لحقناش بالهاتف بخصوص الباطا تاع كروز وال 1.5 وال 1.6 CRDi auto، هم متوفرين الخوا. تاع كروز auto complet دارت 10، تاع ال 1.6 1.5 CRDi complet، هاي 1.6 وال 1.5 CRDi complet foncé، ها ب les griffes Kia Hyundai تاعها، les griffes Kia Hyundai راهي تعمل 7 ملايين complet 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 في ال auto في l'ancien الخاوة من 2006 ل 2012، باش نوضحوا الصورة بك الخاوة. المهم جولة خفيفة خاوتي، راه كاين جديد، درنا لكم جولة. بإذن الله d'ici غدا إن شاء الله راح يكون جديد بإذن الله تعالى. جمعة مباركة على الجميع والسلام عليكم.